هذا الفيديو هذا غادي نوريكم فيه لي دوكيمون اللي غادي تحتاجو من بعد ما توصلوا للميتيشن تو ابلاي. هاد لي دوكيمون هادو نورمالمون كاين بزاف الناس اللي كيبغيو يوجدوهم على تيساع يكونوا عندهم اون فوا توصلوا من الانفيتاسيون كيكونوا ديجا عندهم مجموعين مسكانيين كيجمعوهم صافي وكيبداو يابلوديهم في لا بلاتفورم. هاد الكا هذا اللي غادي نوريكم حنايا هو الكا ديال نورمالمون اون فامي اللي هي زعما باغا تمشي عن طريق لونطري اكسبريس. يعني الكا ديالي انا اللي كان عندي. الو اول حاجه غادي تحتاجوا هي لاك دماياج ديالكم، لوريجينال مع لا تراديكسيون ديالو. غادي هو نورمالمون فاش كتجي تحط هاد لي دوكيمون هادو في السيت نتاع لونطري اكسبريس كيعطيوكم تدخلوا غير مره واحده دوكيمون غير مره واحده، وانتم لو كيكونوا عندكم بزاف تاع لي دوكيمون ماشي غير في هذا لاك دماياج مي في كاع تقريبا داكشي اللي كيطلبوا كيكونوا باكثريه 3 ماشي مرة 6. في هذا الكا هذا غادي خصكم تجمعوهم في بي دي اف. الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش يجمعوه في بي دي اف ساهل ماشي شي حاجه، غادي تدخل لجوجل غادي تكتب مثلا ايماج تو بي دي اف، غيعطيك بزاف تاع لي سيت تختار اي واحد فيهم غادي تعطيه. من بعد ما كتكون تسكانيتي بيان سور هذوك لي دوكيمون عندك في البيسي غادي تحطهم في داك السيت وغادي غادي تكومبريسيهم على شكل بي دي اف، ماشي شي حاجه اللي كبيره. من بعد كاين كيف قلنا لاك د مارياج، كاين لاتيستاسيون دو بنك. هنايا لاتيستاسيون دو بنك كتمشيو غير البنكه كتقول لهم بغيت لاتيستاسيون دو بنك اللي كيطلبوها في الهجره لكندا ولا المهم في لونطري اكسبريس، باش كتبين لهم هنايا كوم كوا راك عندك داك المونطون اللي غادي خصك تجيب معاك. وهنايا هذا المونطون هذا كيديبون على شحال نتوما من بيرسون. سافو دير الا بحال دابا حنايا انا ديما كنعطي في الكا ديال حيت هو اللي عارفه ما عارفاش لي كا الاخرين، ولكن كيف قلت لكم في الفيديو اللي سبق تكتبوا غير في جوجل شحال الفلوس غادي خصنا نجيبو بوغ 3 بيرسون ولا بوغ 2 بيرسون ولا بوغ هذا في لونطري اكسبريس، وهما كيعطيوكم شحال. المهم بوغ 3 بيرسون زعما اون فامي د 3 بيرسون كان الا ما عقلت 14 مليون المغربيه اللي كانوا طلبوا لينا. كتجيبوا لاتيستاسيون دو بنك من عند البنكه وكتابلوديوها حتى هي في السيستيم. ثالث حاجه غادي تحتاجوا هي لاتيستاسيون دو سالير. هنا لاتيستاسيون دو سالير نتاع كاع الخدامين اللي دخلتي في السيستم انك خدمتي فيهم. سافو دير الا مثلا الزوج دخل فايت له خدم في واحد الخدمه بوغ اون ديوري طون، واحد شويه عاوتاني بدل ومشى لخدمه اخرى، راه خصو يجيب لاتيستاسيون دو سالير نتاع ودخلتيهم في السيستم في لونطري اكسبريس غادي خصك تجيبهم بجوج، تجيب لاتيستاسيون دو سالير ديالهم بجوج، لا القديمه ولا الجديده فاش خدام دابا. ولا ميم شوز بوغ لا فام عاوتاني حتى هي الا خدامه شي خدمه اخرى حتى هي غادي تجيب عاوتاني لي لاتيستاسيون دو سالير نتاعها. حاجه اخرى عاوتاني هي لاتيستاسيون دو بوليس لا ديالك لا ديال الزوجه ديالك في الكال الا كنتو مزوجين جوج الناس ولا عندكم دي زونفون اللي هما العمر ديالهم اكثر من 18 عام، كتمشيو اقرب مركز شرطه ليكم ولا اللي عندكم المهم اللي تابعه ليهم على حسب شنو عندكم لادريس في لاكارت ناسيونال، وكتطلبوا لهم لاتيستاسيون بوليس وكتخرج. هذيك ماشي شي حاجه اللي صعيبه دغيا كتخرج ثاني حتى على شي 3 ايام وقيله ولا 4 ايام كانت خرجت. من بعد لي ديبلوم ديالكم لي ديبلوم اللي عندكم ولا تراديكسيون ديالهم حتى هي كتابلوديهم كاملين كتحطوهم كاملين في واحد البي دي اف وكتحطوهم في السيستم. حاجه اخرى هي ليكستري دو كونط نتاع واقيلا 6 موا حتى هي كتجيبوها من البنكه، كتطلبوا ليكستري دو كونط ديالكم تاع 6 موا اللي فاتت. هنايا هاد ليكستري دو كونط نورمالمون خصكم صراحه تطلبوه حتى توصلوا على الاقل بالانفيتيشن تو ابلاي، حيت ما خصهمش يكونوا ديال القدام زعما غير تقربوا تابلوديو لي دوكيمون حتى حيت كتاخذوا ديك الساعه حتى كنتوصلوا بالانفيتاسيون ديالكم وتبغيو تابلوديو لي دوكيمون ديالكم وطلبوها وحطوها باش ما حيت تقدروا تاخذوا ديال قبل زعما تقول باش نوجد قبل، ولكن راه صافي غير انك تعطيهم تاع شي شهر اللي هما معيطوك تعطيهم تاع شهر 4 وهما معيطين لك في شهر 12، خص غير 6 شهور اللي قبل. واحد دوكيمون اخر ولا غادي خص هو ليكستري دو نيسونس. هنايا كنطلبوا لنا ديال البنيه ديالنا ما عرفتش حيت تقل من 18 عام ولا لا، ولكن المهم كانوا طلبوا انا كنعطيكم لي دوكيمون اللي كانوا طلبوا لنا. كاينين لي باسبور ديالكم حتى هما غادي يطلبوا لكم تابلوديوهم. لي باسبور يعني غادي ديروا فوتوكوبي تاخذوا لي كوبي تاع دوك لاباج الاولى بيان سور اللي فيها ديال من الباسبور وديال
اي ورقه اخرى اللي مطبوعه زعما اللي خرجوا بها للخارج، اي حاجه اخرى مطبوعه راه غادي خصكم تاخذوا ليها الكوبي ديالها حتى هي تحطوها. لي فوتو ديالكم هنايا لي فوتو غادي يقولوا لكم غير غادي توصلوا بهذيك الانفيتيشن ديالكم، راه غادي يكونوا كاتبين لكم لي كاركتيرستيك نتاع لي فوتو. غادي خصكم تحترموهم. سينو كتمشي عند المصور كتقول ليه دير لي التصويره ديال ليميغراسيون، هو براسو كيقول لك واش بغيتي الامريكان ولا ديال كندا ولا هذا، وراه عارف لي ديمونسيون، عارف لي كاركتيرستيك مزيان. واخر حاجه هي لا فيزيت ميديكال. لا فيزيت ميديكال نورمالمون اللي هضرت لكم عليها في الفيديو اللي قبل. حتى هي اون فوا كتوصلوا بالانفيتيشن، اول حاجه انا كنصحكم ديروا هي انكم تعيطوا دغيا لشي طبيب من هذوك الاطباء اللي غادي يعطيوكم الليست ديالهم على حسب البلد اللي نتوما مقيمين فيه، وتاخذوا رونديفو، حيت يقدر يعطيكم شي رونديفو اللي هو معطل على ديك لي 2 موا اللي هما عاطينك. يعني خصك بعدا او موان تضمن واحد الرونديفو، حيت غادي خصك غير دوز داك لا فيزيت، غادي تاخذ من عند الطبيب واحد كوم روسو نتاع كاع لي بيرسون اللي غادي يدوزو عنده زعما تاع لا فامي. وهذاك كل روسو غادي تحطو في بلاصتو في الخانه اللي هما مطلوب منكم انكم تابلوديو فيها لو دوكيومون. هادو كاملين بيان سور كيكونوا جوج لكل بيرسون. نتوما كي قلت لكم فين ما عندكم اي ورقه اللي هي كتر من جوج نتاع لي زيماج، راه غادي ديروها في بي دي اف. دونك هادو كيكونوا هما الوثائق اللي غادي يطلبوا منكم. واحد الحاجه اخرى خصني نشير لها هي لو مونطون اللي غادي خصكم تخلصوا في هذه المرحله هذه، واللي كتوصل باقيلا لواحد 1400 ولا معقلتش 1500 دولار كنديان، كتجي 10000 درهم مغربيه. هادو كانوا هما لي دوكيومون اللي غادي يخصوكم. ان شاء الله الفيديو اللي جاي غادي نوريكم كيفاش تابلوديوهم، كيفاش تخلصوا كذلك. المهم كاع المرحله المتعلقه بالانفيتيشن تو ابلاي كلها انا كنخدم عليها، نقاد لها غير المونتاج ان شاء الله ونحطها. نتمنى نكون فدتكم ونخليكم على خير.